السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد لنتمكن إن شاء الله من معرفة بحث عن عمل في المغرب وفي الدول الخارجية وحتى الدول الأوروبية عن طريق تطبيق يسمى بإنديد. ما عليكم خوتي خواتتي غير تتابعونا في هذا الفيديو حتى ينتهي لكي نفيد ونستفيد وتعم الفائدة إن شاء الله. المهم نبداو على بركة الله. تندخلوا البلاي ستور، تنكتبوا انديد غوشيرش دومبلوا، تتانستاليو عندكم هاد لابليكاسيون. انا ديجا مانستالي عندي، غادي نخلي لكم اللين في صندوق الوصف ان شاء الله. من بعد ما تدخلوا لها تطلع لكم هاد الصفحه هادي، تتكليكوا في غوشيرش. هنا تيطلع لكم جوج خانات، وحده فيها نوعية العمل أو الخدمة، والثانية فيها المكان اللي بغيتي تخدم فيه أو المدينة. باغ اكزومبل تنكتبو جيني سيفيل، وهنا تنكتبو كازابلانكا أو بيان أكادير أو بيان طنجي. تنكليكيو لونسي لا ريشيرش، وهنا تيطلعوا لنا لي زوفر دومبلوا اللي كاينين في كازابلانكا. هنا طالبين تكنيسيان سوبيريور كازابلانكا، تنكليكو فيها. هنا البروفيل اي لي كونسيب ديسكريبسيون دي بوست لي كونديسيون. هنا تيطلبولك الشروط. هنا ديسكريبسيون دي بوست، دومين داكتيفيتي جيني سيفيل، اكسبيريونس سويطابل اون جيني سيفيل، وبروفيل غوشيرشي خاص يكون عندك دي يو تي ولا البي تي اس وباك بلس 3 اون جيني سيفيل، وتكون متخرج من اليوستي او الفوستي و اوتر ايكول باغ اكزومبل او بي بي تي. هاد لوفر دومبلوا تلونسا هادي ان جور. نمشيو عند شي اوفر اخر، تكنيسيان جونيور جيني سيفيل فينيسيون à Casablanca. هنا طالبين construction BTP fonction BTP gros œuvre, le contrat CDD entreprise anonyme, salaire à discuter, niveau d'études bac plus 2. خاص يكون عندك bac plus 2. annonceur par Amina, et la ressource d'offre c'est job-ma تتلونسا هادي 3 جور. اي في حالة بغيتي ديرو لانسكريبسيون كونتيني بور بوستيل، تتكليكو في كونتيني بور بوستيل. دا هو لا ريسورس، لي زانفورماسيون كاملة على جوب تيري ام ا. تتكليكي في بوستيلي اونلاين، تتعمر لي زانفورماسيون بيرسونيل ديالك. رجعو عند ان اوفر دومبلوا، تنجيو
هاد 3 الشراطي تنديرو لونسي لا ريشيرش، تنكليكيو هنا، تتكليكي في لونسي لا ريشيرش تيطلعوا لنا لا بوبليسيتي لي بحال تحلو جداد، بحال دابا هاد الكتريسيان مراكش بوبلي انستون. دابا حاليا تحلات هادي اوجوردي، فاش تحلات هاد لوفر هاد في مراكش. ندخلو لها لي كونديسيون، طالبين دومين، maintenance, entretien, fonction BTP, le gros œuvre, contrat à discuter, entreprise confidentielle, salaire à discuter, niveau d'études pas important. ما تيهمهمش niveau d'études finance, annonceur confidentiel et la ressource d'offre annonce publiée à l'instant. يعني la ressource d'offre هو confidentiel، هي الشركة اللي طالبة بي تي بي غروز اوفر. فحال بغيتي دير لانسكريبسيون تتكليكي كونتيني بور بوستيلي، مباشرة تيطلعك لهاد الصفحة هادي، تتكليكي عاوتاني سيغ بوستيلي، الإشعارات هادو تكليكي في بوستيلي. هنا خاص ضروري يكون عندك واحد الكونط، يكون عندك واحد الكونط في هاد التطبيق هذا نتا انديد. وباش دير لانسكريبسيون في هاد التطبيق هذا تتكليكي في هاد 3 الشريطات وتتجي لانسكريبسيون، تتحسب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هاد 10 هادي لانسكريبسيون، وهنا تتعمر لي زانفورماسيون ديالك كري فوتر كونط. هنا تتكري واحد الكونط معاهم، حيت ضروري وتنأكد عليها انك ضروري تكري واحد الكونط، حيت يطلبوه لك، تيطلبوا ادريس ايميل، كونفيرمي لادريس ايميل، نون ديوتيليزاتور، لو مود باس، افيشي لو مود باس، كونفيرمي لو مود باس اي جو مانسكري. سي فاصيل ان شاء الله. تنرجعو تنمشيو عند اوفر، تنكليكو هنا لونسي لا ريشيرش، تنكليكيو هنا اكزومبل جيني سيفيل مراكش، لونسي لا ريشيرش. طالبين هنا انجينيور اون جيني سيفيل ا 3 جور فاش تلونسا. هما لي كونديسيون لي طالبين، لي بروفيل دو لا ريشيرش، le domaine, le fonction, le contrat, l'entreprise, le salaire, niveau d'études, bac plus 5. كما قلت لكم الا بغيتي ديروا لانسكريبسيون تتكليكي في كونتيني بور بوستولي، وهنا مباشرة تيطلعك لهاد الصفحة، تتكليكي في بوستيلي اونلاين وتتعمر لي زانفورماسيون بيرسونيل ديالك. بالنسبة لهاد العمل هذا
هاد الخدمة وهاد العمل كاينة في المغرب. ولا بغيتي تفعل الدول الأوروبية أو الدول الخليجية تلجي عاوتاني لهاد 3 تشريطات اللي كاين في القنت. تدير شونجي دو باي. هنا كاين افريك دو سود، اليمونغ، اغابي، ارجنتين، استرالي. كاين لونسومبل. كاين مجموعة من الدول الأوروبية والدول الخارجية. نكليكيو على شي دولة كيفما كانت. نكليكو في فرانس ديفونس. لا ريشيرش دومبلوا. كليكيو نديرو عاوتاني جيني سيفيل. نكليكيو في شي مدينة كيفما كانت. صافي هادي هي المدينة بايون. واحد لوفر تاع لو كوندوي دو ترافو. كوندوي دو ترافو روتي بايون. داكشي نتاع الطرقان. حنا طالبين هنا لو بروفيل دو لا ريشيرش اي لي كونديسيون. نمشيو عند لي زوطخ اوفر. كونديكتور تريز دو ترافو. هادي خلاص لازم شحال هادي. نمشيو نديرو لونسي لا ريشيرش. تنرجعو نديرو لونسي لا ريشيرش. لونسي لا ريشيرش ما عطانيش. تنرجعو تنديرو جيني سيفيل. لونسات هادي 3 جور. هادي 15 جور. هادي 11 جور. و تيديروك حتى لو بيمون. تيديروك حتى البيمون باغ زون. و كاين البيمون باغ اور. كاين حتى البيمون باغ اور. يعني شحال غادي بقى تخلص في العام وشحال غادي بقى تخلص في الساعة. بالنسبة لهاد كونديكتور دو ترافو غروز اوفر. هنا il y a 2 جور باش تلونسا. باقي نوفو. كيما قلت لكم بغيتو ديرو لانسكريبسيون كونتيني بور بوستيلي. هاد لا ريسورس سميتو مون باور. سيعطيكم لو بروفيل دو لا ريشيرش اي لي ميسيون. تعطيكم عاوتاني لونتربريز. تعطيكم لي زانفورماسيون على هاديك لونتربريز ولا داك لا بوست. تتكليكي بوستيلي ا سيت اوفر. صافي وتتعمر. تكري ان كونت ديبوزي فوتر سي في. تكري ضروري كيما قلت لكم خاص تكونوا ديجا كريتو واحد الكونت باش ديبوزي فوتر سي في. تدير فاليدي. وزافي ديجي ان كومب. تتكليكي وفي الاخر تدير فاليدي وتتم العملية بنجاح وبالتوفيق ان شاء الله للجميع. ونمشيو عند شي بلد اخر. شونجي دو باي. نمشيو عند إيطا. شو عند ميريكان. تنكليكيو هنا. ندير جيني
سيفيل باقي اكتيليزاسيون نتاعو باقي على المغرب. نرجعو هنا، رديتو على المغرب ماشي على ميريكان. نحاولو نشوفو شي دولة. شوفو تركيا. تركيا لو كونستراكسيون ماناجر. اطلعوا لي باللغة ديالهم. هاد لوفر دومبلوا ستلونسا هادي 4 جور. خلاص انا تيطلعوا لكم باللغة ديالهم. طلعوا لي باللغة تركيا نتاع تركيا. واخا نتا مفهمتيش اللغة، مهم اتا تبوستيلي لي سي في ديالك، لي زانفورماسيون بروفيسيونيل ديالك. المهم الاخوان، نتمنى يكون عجبكم الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.